ايوه يا دكتور، الواد بيكح كحه وحشه. دي اغلب الشكوى اللي الناس بتتصل بيها الايام دي، الامهات بتتصل بيا وخصوصا بالليل. ايوه يا دكتور، الواد بيكح طول النهار بس دلوقتي بيكح كحه وحشه قوي وبقالها يومين. طيب دلوقتي اكتر حاجه منتشره السعال الديكي نتيجه انتشار العدوى الفيروسيه اللي موجوده، فحوالي 50 60% من الاطفال اللي بيجوا بتلاقي الكحه بتاعتهم سعال ديكي. فالايام دي ماشيين طبعا ان احنا بنديهم جلسات ادرينالين، وبنعمل لهم بنديهم ممكن سنتي كورتيزون ولا حاجه عضل كده ممكن اول مره، وبنمشيهم على شراب بعد كده لغايه ما الدنيا تهدى. السعال الديكي او الخناق ده بيبقى عدوى فيروسيه بيمسك الحنجره او القصبه الهوائيه، وبيبقى الصوت اللي انتوا هتسمعوه ده